السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ازيكم يا حلوين، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. النهاردة بإذن الله جاية معاكم بطريقة حلوة قوي وفكرة جميلة وموفرة جدا للغاز والأنبوبة وكده. لتثليث الطماطم او ان احنا نعمل صلصة من الطماطم يعني. تمام. وطبعا انا بوريكم برضو ان احنا عملنا منها اكياس صلصة عادية تنفع للطبيخ والمكرونات وصلصة تانية تنفع يعني جزء منها ينفع للمحشي كمان. اول حاجة انت بتروحي عند بتاع الخضار، بتنقي الطماطم بتاعتك اللي انت عايزة تعملي بيها الصلصة بتاعتنا. مش مهم لو كان فيها طري شوية او حاجة. انت بتجيبي مثلا 4 5 6 كيلو 10 كيلو، بتجيبي كرتونة براحتك خالص. انا هنا كان معايا 4 كيلو طماطم. كنت جايباها، يعني في منها طري شوية حاجة بسيطة وفي منها ناشف. فانا نقيت بس شوية من الناشف كده على جنب استخدمه لبيتي يعني في التلاجة عادي. والباقي كله انا هستخدمه في الصلصة. خلاص بنغسلهم غسلة كويسة جدا جدا، في اي حاجة فيهم مثلا طرية بنشيلها. اي حاجة مش كويسة فيهم بنشيلهم، لازم لازم. الجزء بتاع الفحص ده يتم كويس جدا. دي انا بوريكم انا الطماطم اللي هي الجامدة دي استخدمها في بيتي عادي. ولكن الطماطم دي اللي انا هصلصها ما شاء الله لونها احمر جدا. وانا بنقي كنت يعني بلاحظ بس انها تكون حمراء علشان تنفعني وتديني اللون الاحمر الجميل واحنا بنطبخ بيها. تمام. اول حاجه انا هعملها في حله الضغط، فجبت حله الضغط طبعا نظيفه. ما فيهاش ولا زيت ولا اي حاجه خالص. هبدا ان انا انزل بكميه الطماطم بتاعتي. لو شايفين في حتت مقطوع منها حاجات، دي مثلا ممكن كانت طريه شويه، هي عادي تعدي بس انا مش بحبها يعني. فببدا ان انا اظبطها واشيل منها كل الحاجات اللي انا عايزاها. وابدا ان انا انزل في حله الضغط وهي سخنه جدا. خلاص دي خطوه مهمه جدا. سخني حله الضغط بتاعتك جدا وانزلي بالطماطم. اهم حاجه ما نحطش الطماطم للاخر، يعني نحشرها ونمليها على الاخر على الاخر، علشان مش هتقدر انها تطلع الزياده او تطلع البخار وهتملى لنا الدنيا ميه وهتغرقنا. لان الطماطم لما بتدبل او ان هي تدخل في مرحله التصليص بقى، بتبدا ان هي تفقد ميه كتير جدا، وهتشوفوا معايا خلال الفيديو. خلاص انا هنا حطيت كل المكونات، كل الطماطم بتاعتي. هبدا ان انا احط عليها معلقه كده صغيره مليانه من السكر، معلقه مليانه صغيره من الملح، وربع كوبايه ميه. ربع كوبايه ميه بس علشان تسهل معايا. خلاص ربع كوبايه ميه بالظبط. دي كده كل الحاجات اللي انا بحطها. ليه بنحط السكر؟ السكر بس عشان يخليها تفقد حموضتها شويه. تفقد حموضتها شويه، ما تبقاش تقيله على القلب بس كده. ونبدا ان احنا نغطيها ونقفل عليها. انا الحله اللي عندي زينوكس. هبدأ ان انا اقفل عليها واسيبها حوالي تلت ساعة. بس بنسيبها تلت ساعة امتى؟ اول ما بنسمع صوت الصفارة بتاعتها، ببدأ ان انا اهدي النار سنة واسيبها من ربع ساعة لتلت ساعة بالكتير جدا. بتكون استوت، يعني بتحطيها على النار وتقفليها وتستني اول ما تسمعي صوت الصفارة. مجرد ما سمعتي الصوت خلاص بنهدي شوية النار ونسيبها نعد بالظبط من ربع لتلت ساعة. بتكون الطماطم معانا جهزت وبقت زي الفل. طبعا احنا فتحنا عليها دلوقتي بعد الوقت ده، هنلاقي ان هي نزلت ميه كتير جدا. احنا حاطين بس في الاول ربع كوبايه ميه. شوفوا دلوقتي احنا عمالين نشيل قد ايه ميه. طبعا انت لو عايزه تضربيها بميتها دي تمام، بس هتاخد معاكي وقت. ان هي تتحول لتسبيكه، يعني ان هي تتسبك هتاخد معاكي وقت تاني. فلا احنا بنقلل كميه الميه اللي موجوده في حله الضغط من دلوقتي، علشان نمنع بعد كده ان هي تاخد معانا وقت في التسبيك بتاعها للطبيخ مثلا او اي حاجه. خلاص يعني شيلي منها ميه على قد ما تقدري. وبس عندك بقى هاند بلندر تمام، هتستخدميه وهو سخن على طول. ما عندكيش هتستني لما الطماطم تهدى شويه وتبرد شويه ونحطها في الخلاط ونتعامل على طول نضربها. اضربيها ضرب كويس جدا جدا جدا. يعني لو عندك الهاند بلندر البلاستيك انصحك ان انت بتستخدموش ابدا ابدا والطماطم سخنه كده، علشان بس بتبقى مش صحيه. لو عندك استانلس زي اللي عندي، ابداي اشتغلي على طول على طول. والطماطم سخنه مفيش مشكله. لو شايفين حتى البخار اللي بيطلع، الطماطم لسه انا طافيه عليها ونشلت منها كام كوبايه ميه وخلاص على كده. بتضربيها ضرب كويس جدا. في عندك طريقتين. لو انت هتستخدمي الطماطم دي مثلا لمكرونه وحاجات بقى اللي هي مش هينفع يبان فيها مثلا قشره الطماطم او حاجه، بتاخديها تصفيها تصفيه كامله. تمام. وتاخدي القشر بتاعها ده، انا هقولك هنعمل بيه ايه دلوقتي، مش هنرميه. تمام. هقولك هتعملي بيه ايه. انما انت لو هتستخدميها مثلا لطبيخ، يعني مثلا هتعملي بيها باميه، تعملي بيها بسله، تعملي بيها اي حاجه طبيخ. في الحاله دي هناخد زي ما انا بعمل كده، اكبر مصفى عندك، اكبر حجم مصفى عندك، وتنشيلي منها بس 4 5 مرات كده تصفي منها. انت كده يعني كانك صفيتي 50% منها. لان الباقي اللي هي البذور او الحاجات اللي هي الباقيه من الطماطم اللي هي اتضربت مش بتبقى فارقه كتير يعني في الطبيخ. خلاص. فانت عندك انت بتقرري انت
عايزه الصلصه لايه. لو عايزه جزء منها مكرونات مثلا، تعملي بقى الريد صوص اللي هي المكرونه بالصلصه او كده، طبعا ما ينفعش فيها قشور خالص، فساعتها بنصفيها تصفيه كامله. لكن لو طبيخ بنصفيها نص تصفيه زي ما انا بعمل كده، باخد بالمصفى شويه واخد غيرها وشويه وخلاص، وبركن في طبق تاني القشر اللي احنا مش عايزينه او ايه البذور والحاجات دي. الجزء التاني بقى اللي احنا بنطلعه ده بنعمل بيه ايه. شوفوا انا بعمل 4 5 6 مرات كمان علشان اوصل للمرحله دي. انا كنت عايزاها لصلصه مكرونه، فانا بس بوريكم الطريقه. انا صفيت هنا تصفيه كامله، فطلعت منها كل البذور والقشر بتاعها. انا هنا مش هرميه، انا هحط عليه بمقام كوبايه كمان كده من الصلصه، وهعمل بيه احلى خلطة للمحشي. خلاص القشور والحاجات دي تنفع للمحشي جدا. طب لو انتي بتصلصي الصلصة دي مثلا علشان محشي، ما تصفيهاش اصلا، ما تصفيهاش اصلا. المحشي بيبقى حلو جدا بكل الحاجات اللي نازله من الطماطم دي، ما فيش اي مشكله منه. هنا بوريكم، شوفوا قوام الصلصه، وشوفوا اللهم بارك لونها. احنا لا حطينا بنجر ولا حطينا مثلا بابريكا ولا حطينا اي نوع توابل يغير من طعم الطماطم معانا. لا احنا سايبين كل حاجه بيور خالص علشان الطعم يبقى واضح، وانتي تظبطيه وتشكليه على حسب الاكله بتاعتك. خلاص كده. انا هنا حبيت بس ان انا اوريكم القوام عامل ازاي، علشان احنا نشلنا منها كميه ميه حلوه جدا. يمكن نص الميه اللي نزلت منها احنا شلناها خالص. هديها تسهل معاكي التسبيك بقى. وطبعا بعد ما بتبرد خالص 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 خالص، بنبدا ان احنا نقسمها في اكياس ونحطها في الفريزر. عايزه تحطيها كلها في كيسين 3 خلاص، وتاخدي مثلا قطعه قطعه كده، تمام. عايزه ان انت تقسميها على قد الوجبه، تمام. انا هنا الصراحه استسهلت لان الكميه ما كانتش كبيره، فحطيتهم كلهم في اكياس كبيره. والباقي من الصلصه اللي انا قلت لكم عليها اللي هي القشور والحاجات دي، حطيت عليها الخضره بتاعتي، وهحط عليها الرز، وهعملها خلطه محشي جباره. خلطه محشي اللهم بارك، تحفه جدا جدا جدا. بجد انا عايزاكم تجربوا فكره حاله الضغط، مش بتاخد تلت ساعه كلها. قولي يا ستي كلها كلها من اول ما تحطيها على النار لحد ما تصفر، وبعد كده لحد ما تستوي نص ساعه بالكتير جدا بتكون استوت خالص وبقت معاكي تمام جدا جدا جدا. اتمنى تجربوا فكره حاله الضغط، بجد هتعجبكم وهتوفر معاكم غاز وهتوفر معاكم انبوبه، لان في الطبيعي ان هي تاخد ساعتين على النار عشان تستوي، تمام. لكن حاله الضغط بجد اللهم بارك بتسهل علينا جدا جدا جدا. اتمنى تجربوها وان شاء الله تعجبكم. اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد، وما تنسونيش في السبسكرايب واللايك والكومنتات الجميله. واشوفكم ان شاء الله على خير في فيديو جديد، ومع السلامه.